انا العبس ولاك. باقي يوم واحد بس يفصلنا عن اقوى room بالعالم. هذا ال room راح يكون بيني انا ونور جيمر، فاتحداك تتوقع نتيجة ال room ايش قد، واللي يتوقعها صح الا من عندي هدية. موعد ال room راح يكون يوم الجمعة الساعة 1 الظهر. منتظركم، ويلا خليكم ويا هذا ال fight. عينك على القوة، عينك.